عليكم. بسبب كثرة طلبات الزبائن على موديل Dell 2 in 1 وفرنا لكم وجبة جديدة. طبعا اللابتوب اجى بنظامه، نظام ال Chromebook شبيه بال Android ب Google Play، اضافة الى نظام ال Windows 10. يجيك Windows كامل مأكتف ويا التطبيقات الواتساب، ال Office، Twitter، ال Google، وايضا نظام ال Android تقدر تنزل تطبيقات من خلال ال Play Store. كل ما عليك انه تخليه حساب ال Gmail فقط. اللابتوب اجى بنظافه اكثر من 90%، اضافه الى keyboard عربي انجليزي ليزري اصل مو sticker. اللابتوب مواصفاته غنية عن التعريف، اجى بعشوائيه 4 جيجا، وايضا اجى بذاكرة 32، طبعا قابله للزياده، تقدر تخلي له منفذ RAM تليفون. اجى بمنفذ HDMI ومنفذين USB ومنفذ الشاحن. طبعا الجهاز اجى ببطاريه 10000 ملي امبير تمشيك 5 ساعات كحد ادنى. اللابتوب يجيك وياه شاحن اصلي زائد جنطه زائد ماوس هديه من المكتب، كل هذا بسعر 110,000 والتوصيل مجاني كافة محافظات العراق.